السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال دائما. ومرحبا بكم في قناه وصفات مريم. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد التبريمه غزاله لكم بزاف البنات، لانها كتعطينا واحد البياض ما نقول لكمش، يعني بياض ناصح، يعني من اول استعمال غتبان لكم النتيجه ان شاء الله. الوصفه البنات عباره عن اعشاب طبيعيه، يعني غتاخدوهم من هاد العشاب. يعني تقريبا عندي هنا واحد 7 ديال العشبات، وكنضيفو عليهم الحنة بطبيعة الحال والقهوة. يعني القهوة المكون الرئيسي في هذه الوصفة هي الحنة والقهوة، يعني نفس المقدار ديال الحنة ونفس المقدار ديال القهوة كما كتشوفوا في الفيديو. وبالنسبة للأعشاب كنديرو ملعقة صغيرة من كل عشبة، ملعقة ديال الريحان، ديال الورد، ديال الخزامة، الداد، وعندي البابونج، وعندي العرعار، وعندي القرنفل اللي هو اخر عشبة في هذا الصحن. يعني غناخدو هاد الاعشاب كاملين غنطحنوهم في الطحانة الكهربائية حتى كنتحصلوا على واحد البودرة، وكنضيفوا عليها هاد القهوة. يعني هاد القهوة اللي استعملت هي قهوة طبيعية، يعني بدون اضافات. تاخديها عند العطار حبوب ويطحنها ليك وتبداي تستعمليها في الوصفات بحال هادو ديال التبييض. وبالنسبه للحنه، حنه بارده كما كنقولوا، ماشي ديك الحنه الحاره. يعني هاد الحنه زوينه كتبيض. اول شيء البنات كنحطوا هاد الاعشاب كاملين في الطحانه الكهربائيه. وبالنسبه للأدات انا خديته عواد ودوزته شويه في المهرز حتى ولا مطحون شويه، عاد غنديرو في المولينكس. كما كتعرفوا هو البنات هاد الاعشاب اللي هم فعاليه كبيره في التبييض، وملي تنضيفوا الحنه يعني راه تبريمه واعر بزاف، غتخلي الجسم ديالك يعني من اول استعمال غيبان لك البياض وغيبان لك التفتيح، داك الاسمرار ودوك الاثار ديال الحبوب. يعني والبشره اللي كتكون يعني فيها الاسمرار كتولي تفتح عندنا، يعني غتبان لكم، يبان لكم الفرق كبير من اول استعمال البنات. وكما كتعرفوا المزايا ديال القهوه في التبريمات اللي فعاليه في التفتيح والتبييض. يعني كما قلت لكم البنات غنخلطوا هاد العناصر ديال الاعشاب والحناء والقهوه، يعني غنخلطوهم بماء فاتر مع شويه ديال ماء الورد، تقريبا واحد 2 حتى 3 معالق كبار ديال ماء الورد. وطريقة سهلة البنات، يعني في الدوش ديالنا او في الحمام، يعني كنطبقوا هذا القينة على الجسم باكمله، وكنخليوه من 10 حتى 15 دقيقة في مكان ساخن. ومن بعد راه كنشلو يعني بالماء دافي، وكنديروا الصابون البلدي ديالنا، يا اما صابون بلدي بالاعشاب ولا صابون البلدي بالعكر الفاسي ولا صابون بلدي لوحده. ومن بعد راه طريقة سهلة، كنبقاو نزولوا الخلايا الميتة بالليفة المغربية اللي هي الكيس. وتما راه يعجبكم يعني غتعجبكم النتيجة ان شاء الله وتشكروني عليها. وما تبخلوش عليا، ما تبخلوش عليا عفوا البنات بالتعليق ديالكم. يعني اكتبوا لي في التعليق اللي عجبتكم الوصفة، واللي جرب الوصفة يكتب لي. ونتمنى دائما نكون على حسن الظن ديالكم، ونجيب لكم دائما وصفات مجربين مني شخصيا. انا كنجرب الوصفه دائما، عاد كنشاركها معكم البنات مع اقتراب دابا عيد الاضحى والمناسبات، يعني الاعراس. يعني كنحتاجوا بحال هاد الوصفات باش نعتنيو بالجسم ديالنا.
وما تنسوش البنات اللي داخلين عندي جداد يديروا يعني يضغطوا على زر الاشتراك ويضغطوا على زر الجرس باش يوصلهم الجديد مني ان شاء الله. وبالنسبه للبنات الجداد اللي داخلين عندي جداد اول مره كيدخلوا القناه ديالي، كنقول لكم مرحبا بكم في القناه ديالي. نتمنى يعني تستافدوا، نكونوا مفيدين ومستفيدين دائما، ونتمنى دائما تدعموني بلي لايكات، يعني اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينين كيكونوا دائما حافز باش دائما نعطي كل ما عندي. هذا ما كان البنات، نبغى نودعكم وتابعوا معي الفيديو حتى الاخر.